في اكتر من فيديو قلت لك خد بالك من السوشيال ميديا واشتغالات السوشيال ميديا. سيبك ان العريس احمد والعروسه امل عاملين مقلب عشان الترند. سيبك ان العريس والعروسه كانوا متجوزين عرفي عشان العروسه وقتها ما كانتش مكمله 18 سنه. سيبك ان العروسه امل لما كملت 18 سنه عملوا لها فرح. سيبك ان العريس دعا كل القنوات عشان تيجي تصور فرحه بعد مراته ما كملت 18 سنة. سيبك ان الاهل كلهم اشتركوا في مقلب عملوا العريس والعروسة عشان الترند، والمصريين بسرعة حللوا المشهد وهرشوا الترند بدري بدري. واخد بالك من العربية اللي اتعمل بيها المقلب؟ يا ترى إدارة مرور الدقهلية لو شافت الفيديو ده هتعمل ايه؟ سيارة بدون لوحات ومفيمة وسط فرح وزيطة وشارع عمومي، والعربية عشان تسبق الدور طلعت تجري بسرعة. لو لا قدر الله خبطت حد، مين اللي هيشيل الليلة؟ وحسب قانون المرور الجديد دي عقوبتها الحبس 6 شهور أو الغرامة أو العقوبتين مع بعض، ولا يجوز فيها التصالح. تحياتي ليكم.